قالوا الجمال في الروح عشان هي اللي باقية مهما هتعدي السنين. قلت الكمال انك تشوف نفسك جميلة بأي شكل في كل عين. اختلافنا رحمة لينا وحكمة من حكم الحياة. لايكي. معاه مفتاح والله ظبطها في حاجه نعملها وهي رزقي عاد خلاص على لا ان شاء الله والله دفع حتى المكنسه والكهرباء والله العظيم الله يسلمك يا اول زي ما انت في المقطع اللي عايز تجيبكم بقى هي دي كبيره شويه ما كنت هتقدر والله 50 احنا كده مسحبنا على 3 ونص فيها كلام